أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. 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 إنا
إنا لله وإنا إليه راجعون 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 إنا لله وإنا إليه راجعون
إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون بسم الله الرحمن الرحيم رب أني مغلوب فانتصر فدعا ربه أني مغلوب فانتصر ربي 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 أني
مغلوب فانتصر ربي أني مغلوب فانتصر ربي أني مغلوب فانتصر ربي أني مغلوب فانتصر ربي أني مغلوب فانتصر ربي أني مغلوب فانتصر ربي أني مغلوب فانتصر ربي أني مغلوب فانتصر ربي أني مغلوب فانتصر ربي أني مغلوب فانتصر ربي أني مغلوب فانتصر ربي أني مغلوب فانتصر ربي أني مغلوب فانتصر ربي أني مغلوب فانتصر ربي أني مغلوب فانتصر ربي أني مغلوب فانتصر ربي أني مغلوب فانتصر ربي أني مغلوب فانتصر ربي أني مغلوب فانتصر ربي أني مغلوب فانتصر ربي أني مغلوب فانتصر ربي أني مغلوب فانتصر ربي أني مغلوب فانتصر ربي أني مغلوب فانتصر ربي أني مغلوب فانتصر ربي أني مغلوب فانتصر ربي أني مغلوب فانتصر ربي أني مغلوب فانتصر ربي أني مغلوب فانتصر فدعا ربه أني مغلوب فانتصر فدعا ربه أني مغلوب فانتصر رب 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 أني مغلوب فانتصر
ربي أني مغلوب فانتصر ربي أني مغلوب فانتصر ربي أني مغلوب فانتصر ربي أني مغلوب فانتصر ربي أني مغلوب فانتصر ربي أني مغلوب فانتصر